اللهم فتح لأدعيتنا أبواب السماء، نشكو إليك حالنا، نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهواننا على الناس. اللهم نشكو إليك جثثا تفحمت وأشلاء تطايرت وأنفسا انتزعت. اللهم نشكو إليك نساء رملت وأطفالا يتمت وأرضا اغتصبت ومحارما انتهكت. اللهم نشكو إليك أكبادا جوعت، اللهم نشكو إليك أكبادا جوعت، وأنت يا الله لا يعزب عنك صرخات المقروحين ولا يغيب عنك أنات الباكين. اللهم يا من يسمع أصواتهم تحت الأنقاض ويعلم بهم ولا يعلم بهم المسعفون، يا الله طال البلاء، يا الله اشتدت اللأواء، يا الله احلولكت الظلماء. إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي، إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي، ولكن عافيتك هي أوسع لنا ونصرك هو أحب إلينا. اللهم إنا نتوسل إليك، نستشفع بك عندك ونتوسل بك إليك، يا ذا الجلال يا ذا الجمال يا ذا الكمال يا ذا العظمة يا ذا العزة. اللهم احمهم، اللهم قهم، اللهم احفظهم، اللهم احرسهم، اللهم أدخلهم في ضمانك، اللهم اجعلهم في أمانك، اللهم أحل عليهم ولايتك. اللهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، وأنت إلههم يا ذا الجلال والجمال والكمال. نلظ إليك بيا ذا الجلال والإكرام، نلظ إليك بيا ذا الجلال والإكرام، نلظ إليك بيا ذا الجلال والإكرام. اللهم احم مهجتهم، اللهم احفظ وحدتهم، اللهم أمن ديارهم، اللهم أمن روعهم، اللهم نجِّ المستضعفين من المؤمنين في فلسطين، اللهم نجِّهم في بيت المقدس وأكنا في بيت المقدس، ابني عليهم سور الحماية، اللهم أحلَّ عليهم العناية والرعاية والكفاية والوقاية والهداية، اللهم ثبِّت أقدامهم، اللهم أنزل السكينة على قلوبهم، اللهم سلِّ مصابهم، اللهم سلِّ مصابهم، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم. يا الله يا الله أرنا في الظالمين عظيم بأسك، أرنا فيهم عظيم سطوتك وقدرتك. اللهم انتزع أرواحهم، اللهم امسخ جلودهم، اللهم اصنع بهم ما صنعت بآبائهم الأولين، اللهم أسقط عليهم شهبا من فوقهم، اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم، اللهم اسلبهم عافيتك، اللهم أزل عنهم ثوب حلمك، اللهم أرنا فيهم عجيب قدرتك.